أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السميع العليم. ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بعظيم قديم كريم مكنون محزون أسمائك الله الرحمن جل جلاله، الله الرحيم جل جلاله، الله الملك جل جلاله، الله القدوس جل جلاله، الله السلام جل جلاله، الله المؤمن جل جلاله، الله المهيمن جل جلاله، الله العزيز جل جلاله، الله الجبار جل جلاله، الله المتكبر جل جلاله، الله الخالق جل جلاله، الله البارئ جل جلاله، الله المصور جل جلاله، الله الغفار جل جلاله، الله القهار جل جلاله، الله الوهاب جل جلاله، الله الرزاق جل جلاله، الله الفتاح جل جلاله، الله العليم جل جلاله، الله القابض جل جلاله، الله الباسط جل جلاله، الله الخافض جل جلاله، الله الرافع جل جلاله، الله المعز جل جلاله، الله المذل جل جلاله، الله السميع جل جلاله، الله البصير جل جلاله، الله الحكم جل جلاله، الله العدل جل جلاله، الله اللطيف جل جلاله، الله الخبير جل جلاله، الله الحليم جل جلاله، الله العظيم جل جلاله، الله الغفور جل جلاله، الله الشكور جل جلاله، الله العلي جل جلاله، الله الكبير جل جلاله، الله الحفيظ جل جلاله، الله المقيت جل جلاله،
الله الحسيب جل جلاله الله الجليل جل جلاله الله الكريم جل جلاله الله الرقيب جل جلاله الله المجيب جل جلاله الله الواسع جل جلاله الله الحكيم جل جلاله الله الودود جل جلاله الله المجيد جل جلاله الله الباعث جل جلاله الله الشهيد جل جلاله الله الحق جل جلاله الله الوكيل جل جلاله الله القوي جل جلاله الله المتين جل جلاله الله الولي جل جلاله الله الحميد جل جلاله الله المحصي جل جلاله الله المبدئ جل جلاله الله المعيد جل جلاله الله المحيي جل جلاله الله المميت جل جلاله الله الحي جل جلاله الله القيوم جل جلاله الله الواجد جل جلاله الله الماجد جل جلاله الله الواحد جل جلاله الله الأحد جل جلاله الله الصمد جل جلاله الله القادر جل جلاله الله المقتدر جل جلاله الله المقدم جل جلاله الله المؤخر جل جلاله الله الأول جل جلاله الله الآخر جل جلاله الله الظاهر جل جلاله الله الباطن جل جلاله الله الوالي جل جلاله الله المتعالي جل جلاله الله البر جل جلاله الله التواب جل جلاله الله المنتقم جل جلاله الله العفو جل جلاله الله الرؤوف جل جلاله الله المالك الملك جل جلاله
الله ذو الجلال والإكرام جل جلاله الله المقسط جل جلاله الله الجامع جل جلاله الله الغني جل جلاله الله المغني جل جلاله الله المانع جل جلاله الله الضار جل جلاله والله النافع جل جلاله الله النور جل جلاله الله الهادي جل جلاله الله البديع جل جلاله الله الباقي جل جلاله الله الوارث جل جلاله الله الرشيد جل جلاله الله الصبور جل جلاله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على النبي الأمي وعلى آله وسلم سورة الإخلاص سورة الفلق سورة الناس اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.